شلونك؟ شلون صحتك؟ ليش هيك يا يمه شلعت قلبي؟ اسال قول خطيه هاي امي جيت قلبي مثل النار عليك. شلونك؟ شلون صحتك؟ تاكل ايش تشرب يا وليدي؟ والله الاكل اللي موجود ناكله. لا والله دا يوزعون وجبت لك اكل وياي. دا تاكل زين، تنام، تتغطى. يمه باردة غطي نفسك وليدي.